السلام عليكم ورحمة الله. مرحبا بكم في درس اليوم Le passé récent، الماضي الحديث أو الماضي القريب. في هذا الدرس سوف نرى متى نستعمل هذا الزمن وكيف نستعمله، يعني إمتى كنستعملو le passé récent وكيفاش كنستعملوه. On utilise le passé récent pour exprimer une action récente، يعني نستعمل الماضي الحديث للتعبير عن حدث وقع منذ مدة وجيزة أو مدة قصيرة. بمعنى آخر نستعمل هذا الزمن للتعبير عن حدث وقع للتو. بالدارجة ديالنا كنقولوا عاد دابا. يعني باش كنقولوا هذا التعبير عاد دابا كنستعمل لو باسي ريسون. والآن نمر إلى كيفية استعماله. Le passé récent est formé du verbe venir conjugué au présent plus la préposition de plus le verbe à l'infinitif. إذن صيغة الماضي الحديث هو أننا نضع الفعل venir au présent زائد de زائد الفعل في صيغة المصدر. والآن سوف نرى تصريف الفعل venir au présent. Je viens, tu viens, il, elle vient, nous venons, vous venez, ils, elles viennent. Le verbe venir يعني جاء، لكن معناه يتغير عندما أستعمله في صيغة الماضي الحديث le passé récent. معناه يتغير ويصبح بمعنى للتو. بالدارجة ديالنا عاد دابا. مثال: Je viens de finir mon travail. Je viens de finir mon travail. أنهيت للتو عملي. بالدارجة ديالنا عاد دابا ساليت الخدمة ديالي. إذن هذه هي الصيغة ديال الباسي ريسون، هو أننا كنستعملو لو فيرب venir au présent اللي هو je viens، من بعد منه كنديرو de، ومن بعد منه كنوضعو لو فيرب à l'infinitif يعني في صيغة المصدر يعني غير مصرف اللي هو finir. Je viens de finir mon travail. مثال آخر: Je viens d'envoyer un message à mon ami. أرسلت للتو رسالة إلى صديقتي، يعني عاد دابا أرسلت للصديقة ديالي رسالة. إذن الحدث اللي تم في الماضي هو إرسال الرسالة، يعني أرسلتها وانتهيت، لكن هذا الحدث لم يمر عليه وقت طويل، يعني عاد دابا شوية أرسلت لها الرسالة، لهذا استعملنا le passé récent. Je viens d'envoyer un message à mon ami. هنا كتبت d'envoyer يعني كتبت دي apostrophe وما كتبتش de. لماذا؟ لأن غيتلقى ليا فويل مع فويل، لأن الفعل envoyer يبدأ بفويل اللي هو e، لهذا استعملت دي apostrophe. والآن نمر إلى صيغة النفي، يعني la forme négative. إذا أردت أن أنفي جملة في صيغة الماضي الحديث، يعني جملة في صيغة le passé récent. Par exemple: Je viens de sortir. Je viens de sortir يعني خرجت للتو، عاد دابا خرجت. إذا أردت أن أنفي هذه الجملة أقول Je ne viens pas de sortir. لم أخرج للتو. Je ne viens pas de sortir. إذن الفعل الذي أضعه في النفي هو الفعل venir. دائما إذا أردت أن أنفي جملة في صيغة الماضي الحديث أنفي فقط الفعل venir. أما الصيغة الاستفهامية للجملة بمعنى إذا أردت تحويل جملة في صيغة الماضي الحديث إلى سؤال، هناك 3 طرق. مثال: لدينا الجملة Il vient de sortir، بمعنى خرج للتو، يعني بالدارجة ديالنا كنقولوا عاد خرج دابا. إذا أردت تحويل هذه الجملة إلى سؤال كما قلنا هناك 3 طرق. الطريقة الأولى هي أنني أضع الجملة كما هي ثم أضع علامة استفهام. Il vient de sortir. Il vient de sortir. هل خرج للتو؟ أما الطريقة الثانية أضع الفعل مكان الفاعل وأضع الفاعل مكان الفعل.
فمثلا الجملة il vient de sortir، il هو le sujet هو الفاعل، vient هو le verbe هو الفعل. إذا أردت طرح السؤال أقول vient-il de sortir؟ هل خرج للتو؟ إذا وضعت vient le verbe مكان le sujet مكان الفاعل، والفاعل مكان الفعل. أما الطريقة الثالثة هي أنني أضع est-ce que في أول الجملة. est-ce que بمعنى هل. est-ce qu'il vient de sortir؟ هل خرج للتو؟ والآن نمر إلى تصريف الأفعال في زمن الماضي الحديث. مثال: لدينا الفعل boire شرب. إذا أردت تصريفه في زمن الماضي الحديث أول شيء نقوم به هو تصريف الفعل venir au présent. نقول je viens, tu viens, il, elle vient, nous venons, vous venez, ils, elles viennent. ثم نضع de ونضع الفعل في صيغة المصدر، يعني الفعل غير مصرف كما هو، ونقرأ je viens de boire شربت للتو، يعني بالدارجة ديالنا كنقولوا عاد شربت دابا. tu viens de boire شربت للتو، عاد شربتي دابا. il vient de boire شرب للتو، يعني عاد شرب. nous venons de boire شربنا للتو، يعني عاد شربنا دابا. vous venez de boire يعني شربتم للتو، يعني عاد شربتو دابا. ils elles viennent de boire يعني شربوا للتو، يعني عاد شربوا دابا. le verbe manger au passé récent كذلك يعني نفس الطريقة. je viens de manger, tu viens de manger, il elle vient de manger, nous venons de manger, vous venez de manger, ils elles viennent de manger. يعني أكلت للتو، tu viens de manger أكلت للتو، il elle vient de manger أكل للتو أو أكلت للتو. nous venons de manger أكلنا للتو، vous venez de manger أكلتم للتو، ils elles viennent de manger أكلوا للتو. ونختم درس اليوم بهذا التطبيق. لدينا مجموعة من الجمل وسنحاول تصريف الأفعال في زمن الماضي الحديث. لدينا الجملة الأولى il le verbe partir. إذن نريد تصريف الفعل partir au passé récent. قلنا نضع الفعل venir au présent ثم نضع de ثم le verbe à l'infinitif. تصبح الجملة il vient de partir بمعنى ذهب للتو. ننتقل إلى الجملة الثانية nous arriver. إذن لدينا الفعل arriver بمعنى وصل، نريد تصريفه يعني في زمن الماضي الحديث au passé récent. نقول nous venons d'arriver ونكتب. هنا استعملت دي أبوستروف لأن الفعل arriver يبدأ بفويل اللي هو أن. إذا كان الفعل يبدأ بفويل يعني أوله حرف متحرك نكتب دي أبوستروف. nous venons d'arriver يعني وصلنا للتو، بالدارجة ديالنا كنقولوا عاد وصلنا دابا. الجملة الثالثة je ce film. نريد تصريف الفعل voir. إذا نكتب je viens de voir ce film. je viens de voir ce film. رأيت للتو هذا الفيلم، بالدارجة ديالنا كنقولوا عاد شفت هذا الفيلم دابا. الجملة الرابعة je mes devoirs. إذا هنا نريد تصريف الفعل terminer يعني أنهى. نكتب je viens de terminer mes devoirs. je viens de terminer يعني أنهيت للتو، يعني عاد دابا ساليت. mes devoirs يعني واجباتي، أنهيت للتو واجباتي يعني عاد ساليت الواجبات ديالي دابا. je viens de terminer mes devoirs. ونمر لآخر جملة les enfants يعني الأطفال. نريد تصريف الفعل manger. نقول les enfants viennent de manger ونكتب les enfants viennent de manger بمعنى أكل الأطفال للتو. إذا أردنا تصريف أي فعل في زمن الماضي الحديث أو الماضي القريب نضع الفعل venir au présent ثم نضع de أو دي أبوستروف. de إذا كان الفعل يبدأ بحرف ساكن، أما إذا كان يبدأ بفويل نضع دي أبوستروف ثم نضع الفعل في صيغة المصدر، يعني نضع الفعل كما هو لا نصرفه.
كنتمنى تكونوا استفدتوا من الدرس. الا استفدتوا ديروا لايك للفيديو وبارطاجيوه مع الاصدقاء ديالكم، وما تبخلوش عليا بالاشتراك ديالكم في القناه الا كنتو مازال ما اشتركتوش، وفعلوا الجرس باش يوصلكم اي جديد. وبسلام عليكم حتى الدرس الجديد.